كيفكم يا احلى عالم؟ بهذا الفيديو رح نشرح لكم طريقة تنظيف صدر الدجاج وتقطيعه. خليكم معنا لاخر الفيديو. عندي هلا صدر الدجاج. اول شيء هون في هون عظمة صغيرة تنكشوها هيك بهالشكل هذا، تطلع معكم هي الفتيلة. هلا هي الفتيلة هون فيها عظمة بالنص تنسحب معكم، شايفين شلون بهالشكل هذا. هي الفتيلة بيستخدموها الشيفات اغلبيتهم مشان ال crispy، شايفين شلون. هلا عندي هون صدر الدجاج، هون في عندي قرقوطة بالنص، نعمل لها قسمة بالسكين وسحبة هون نحطها مع جنب. بعدين هلا هون في قرقوطة بدنا نسحبها بهالشكل هذا مع شقفة الدهنة، ونقلب الصدر هيك، نعمله هيك سحبة هيك شو من الدهنة. طلع عندي هون صدر منظف كامل. وهي الثانية بنساويها على نفس الحركة، نعمل لها هيك سحبة بالسكين ونقيم هي القرقوطة اللي هون مع هي شقفة الدهنة، نتأكد انه ما في عظم، تطلع معي بهالشكل هذا. طبعا بعد ما نظفناها بهالشكل، هلا اول شيء بدنا نقطع شاورما. رح نقول لكم كيف تقطع الشاورما. هلا بنجيب السكين نعمل لها هيك شرحة بالنص، تطلع معي بهالشكل هذا. بعدين بدي اقطع الشاورما هيك، تيجي سرايب رفيعة، شايفين شلون؟ هي طبعا اول شيء تقطيعة الشاورما. هلا الصدر الثاني بدنا نقطعه شيش بهالشكل هذا، نعمل له ضربة من هون، شايفين شلون؟ بعدين هون ضربة صغيرة هيك، واحدة تنتين، شايفين شلون؟ بعدين نقسم الصدر بالنص، شايفين شلون؟ طلع معي بهالشكل هذا. هلا بدي اجيب صدر، هذا طبعا منظف جاهز. هلا شلون بدي اقطع شرحات مشان الحمض والثوم؟ بدي اخذه شرحاية هيك بهالشكل هذا، ورد اخذ واحد ثاني بهالشكل هذا، شايفين شلون؟ هلا بعمل له ضربة تنتين ثلاثة. هاي الشقفة هي بتجي اخر شي سميكة، نعمل لها هيك شرحاية صغيرة تطلع شو ما احلاها. والثانية نفس القصة كمان، دايما لانه راس الشرحاية بيجي سميك، نعمل لها هيك شرحة صغيرة، وهي بنقصها هيك هون بنحطها فوقها، شايفين شلون؟ تطلع معي الشرحات رقيقة وما احلاها وجاهزة للحمض والثوم. هلا بدي اجيب صدر انا مشان نشرح فيه السكالوب، نجيبه بهالشكل هذا، نحطه هيك وبراس من فوق من راس الصدر نعمل له هيك، يطلع معنا شرحاية. طبعا هي تجي شرحات رقيقة لك بالكعك والبيض والقصص يعني. طبعا ان شاء الله بكره بنزل فيديوهات مشانه. شايفين شلون؟ طلع معي شرحات رقيقة بهالشكل هذا. طبعا طرق كتير سهلة وبسيطة هي فيكم تستخدموها بالبيت يعني. طبعا نحن هون هلا قطعنا 5 تقطيعات، عندي فتايل بهالشكل هذا هي لل crispy، وعندي شيش، وعندي شاورما، وشرحات بالحمض والثوم، وشرحات سكالوب. إذا حبيتونا من ال like لا تنسونا. سلام.